احلى حاجه في العيد لمتنا اهل وعيله واصحاب وجيران، في سعاده وبهجه في كل حته. احلى ذكرياتي لبس العيد، اللمه الحلوه والعيديه طبعا. كنا بنعمل كحك بس معظم الكحك كان بيجي هديه. كنا بنتفسح على البحر. كل سنه وانتم طيبين وعيد سعيد عليكم كلكم، ويا رب مصر دايما تبقى بلد الامن والامان.